بسم الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين. امين امين امين. بحبكم في الله. اتمنى من الله عز وجل ان تكونوا بافضل حال جميعكم. طبعا كلكم شفتوا معايا بفضل الله الفيديو المشتريات والحاجات الجميله دي، وبنودع بقى الشتاء وخلاص. يعني تخزين الارنبيط هو سهل قوي، مفيهوش اي حاجه، وكالعاده مش ده موضوعنا. انا مش جاي اعلمكم شغل البيت يا حبايب قلبي، انتوا ستات بيوت زي الفل ما شاء الله عليكم. طبعا هو مفيهوش اي حاجه، دوب بيتحط في ميه سخنه، عليه معلقه كمون، عليه معلقه ملح، عليه نص معلقه خل. ماشي اوكي تمام. بياخد يعني نص غلوه، مش غلوه بس، عشان يتفرز يطلع طبعا في ميه ساقعه ويتفرز عادي في اكياس تماما زي ما عملت معاكم قبل كده. عملته على الفراخ المشويه وشويته، كان تحفه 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 يعني بجد بمعنى الكلمه. طيب ايه الاستفاده ده؟ خلاص كده انا هعمله ان شاء الله لوحدي. ده بقى الجذع بتاعه او الجذور بتاعته دي متترمش خالص. ماشي اوكي، خليكم معايا. ودي البسله طبعا هنعملها نفرفطها، وبرضه هنخزنها، والتخزين عادي خالص مفيهوش اي حاجه. شايفين هي بسم الله ما شاء الله خضره ازاي، جميله. انا اول ما لقيتها كده الحقيقه جبتها، مع ان انا يعني قلت كفايه اللي عندي، بس لقيتها بجد حلوه يعني. فان شاء الله هفرفطها، والقشر بتاعها ده مش هيترمي خالص، وهقول لكم ازاي. هنلمم بقى الدنيا ان شاء الله، ونشوف الدنيا فيها ايه، وكامل تنظيف الخضروات. وانا كان في فيديو طلب مني يوم يعني بعد السوق، بعد ما اعرفكم انا جبت ايه وايه النظام والاسعار والكلام ده، ازاي بجهز الخضار وبشيلها في التلاجة تكفيني الاسبوع او الكلام ده، او اذا كنت جايبه سمك، لحمه، بطاطس، اي حاجه. يعني تجهيزاتي من الخضار واللحوم والفاكهه والكلام ده، بحيث ان ايه، ان يعني حد عايز يستفيد او الكلام ده، فان شاء الله هعمله، لان كذا حد طلبوا مني الحقيقه، بس انا اللي كسوله شويه، فان شاء الله نعمله. فمقدما كده ان شاء الله اديني جهزت اهوت، وطبعا شلت بقيتي الحاجه والكلام ده. يعني اهوت انا عامله جنينه بس. عامله لكم جنينه، حطيت بقى الكانتالوب واليوستفندي والموز والكلام ده، بجهز يا جماعه والله، وبنضف. ويعني بجد يوم السوق ده بيبقى يوم عالمي، يوم عناء عناء. وطبعا برطمان النسكافيه خلص وغسلته، بجففه بس كده، لان انا هستعمله في جايبه قرنفل فاستعمله فيه. يلا بقى يبقى فيديو متكامل ان شاء الله. ومسكت الطباق وكل حاجه بعد الغداء اهوت، والكنكه وكل حاجه، وكله كله كله ما شاء الله بفضل الله زي ما انتم شايفين اهوت. عملتها على الصفايتين، دي صفايه الخضروات. يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعايا ولهفتي ليه. المهم لملمت الحاجه كده بدون تفاصيل بدون اضافات، ومسكت كل حاجه كده شطبتها. وتعالوا بقى ندخل على الفيديو المهم جدا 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 لابعد مدى، لان انا من زمان ما عملتش معاكم فيديوهات عن الطيور البلدي او الفراخ البلدي خاصه. وتعالوا نشوف الدنيا فيها ايه، ونقول بسم الله. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي، معانا بقى ايه. هنعمل لهم احلى سلطه خضار في الدنيا، صحيه جدا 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 لابعد مدى. وهقول لكم على حاجه يا حبايب قلبي، عشان نكون متفقين كده. الحاجات دي طبعا انا بعملها ناتشورال طبيعيه مليون في الميه، ان لم تفيد فانها لا تؤذي. تمام، متفقين، عشان نكونوا ايه واضحين. وكل حاجه اللي مش لاقي استفاده منها ما يعملهاش، انا مش بغصب حد عليها، بس انا بعملها وبسم الله ما شاء الله، عن دراسه وعن فهم وعن كل وعلم وكل حاجه بفضل الله عز وجل. بفضلها الذي بنعمته تتم الصالحات. فعلا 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 انا بمشي عليها من زمان كتير قوي، وبطلت الادويه سواء البيطريه او البشريه وكل حاجه. الحمد لله بتعامل مع طيور بنفس الاسلوب، بسم الله ما شاء الله، لاقيه فيها منها استفاده جامده جدا جدا جدا. فتعالوا نقول بسم الله. هنعمل لهم احلى سلطه بجد، تحفه تحفه. قيمتها الغذائيه حلوه جدا جدا جدا، مش هتخليكي تهدري اي حاجه. وتعالوا نقول ازاي.
معانا هنا قشر البسله، مش هناخده كله، هناخد شويه منه، ماشي اوكي. تمام. معانا هنا بقى بسم الله الحاجات دي فيها الياف مفيده جدا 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 لابعد مدى، والحاجات اللي احنا بناكلها هي نفس اللي بناكلها للطيور، فبتبقى كامل استفاده جامده جدا. معايا 2 حبتين فلفل حامي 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 حامي، باكد وما تقلقوش منه اي حاجه، انا كنت عامله عليه فيديو من زمان من اول ما فتحت القناه، وبسم الله ما شاء الله لا استحسان جيد جدا جدا جدا، وكل اللي جربوا الوصفه دي بفضل الله يعني قالوا لي ان هي كويسه. ده يا حبايبي طارد للديدان، معقم قوي، فيلاجيل طبيعي 100%، اساسي اساسي، لو معالج للاسهال الابيض، الاسهال البني، الاسهال اللي هو الخفيف قوي، كل حاجه. حابه انوع عن حاجه بالاضافه للاسهال، حبيبتي اللي سالتني الطيور عينها بتدمع، دي عدم نظافه، معلش انا اسفه جدا جدا يعني في الكلمه. نسبة الأمونيا بقت عالية، فبتطلع على عينيها في التنفس، فبتخليها تسيل، وبالتالي ما بتبقاش يعني صحتها كويسة، تبقى كشة وهمدانة كده وعندها خمول وحاجات من دي، فده عدم نظافة، عدم تهوية، ما بيدخلهاش شمس، كل الحاجات دي لازم لها علاج. أولا تنظيف الفرشة مهم جدا جدا جدا. اللي بيقول الفراخ البيضة مش بيتكنس لها سوري، مش معاه خالص، بلاش يعني عشان ايه ما نعبش في حد، مش معاه خالص بمعنى الكلمة، ما بيفهمش. يلا خلينا بقى نقول الكلمة الطبيعية، يعني الفراخ البيضة زيها زي ايه طيور، بيتنضف لها ولازم عشان تكوني اكل حاجة نظيفة انت مطمنة لها، حتى نفسيا مستريحة لها، لازم تكوني منضفة لها، انت مش عارفة الفرشة دي فيها ايه، والامونيا زايده وحاجات من دي، يعني احنا مش بنربي في البيت عشان نفس اللي بنعاني منه في المحلات احنا نعمله، لا طبعا احنا بنجيب الحاجه عشان تبقى نظيفه جدا جدا جدا، وناكلها باستحسان واحنا مطمنين جدا وبصحه جيده بفضل الله. يبقى معايا فلفل حامي واحدايه كده عادي. معايا طبعا بواقي الخضره من السلطه عادي، مش بنهدرها. معايا زي ما قلت جزع القرنبيط عفوا. معايا بقى البصل والثوم، واحدايه توم زغنطوطه كده، وبصلتين 3 مش مشكله. معايا دي بقى كوستين كده، كوستين بس يعني على حبتين الفلفل، دول بقى يهبطوا ويبردوا الفلفل، ماشي تمام. اللي هتقولي الفلفل حامي، هقولك لا، الكوسه هتعادلها. وضع طبيعي ان احنا بنفهم الاكل بيتحط ايه، مكونات على ايه، يعني ايه بايه، ايه على ايه يساوي ايه، المكونات اضافتها لبعض تنفع ولا ما تنفعش، دي بقى العلم يعني بفضل الله، دي بقى الحاجه العلميه، تحطي مكون ايه على مكون ايه، او عشبه ايه على عشبه ايه، ينفع ولا ما ينفعش، يأذي ولا ما يأذيش. فهو ده عشان حامي وصحي جدا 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 لأبعد مدى. هنهبطه ونبرده بالكوسه. طبعا الكوسه النبي صلى الله عليه وسلم وصى عليها، وطبعا مفيده جدا جدا جدا، خاصه لعلاج القلب والكلام ده، صلى الله عليه وسلم مش معلمناش الا كل مفيد بفضل الله. يبقى ده على ده مفيد جدا لأبعد مدى. الكوسه لوحدها سبحان الله تعمل اسهال، تخيلوا بس الكوسه مع المكونات دي، مع الالياف، مع النشويات، انا حاطه بطاطس اهوت يا حبايب قلبي، حاطه 2 بطاطس مع النشويات مع الفلفل الحامي، استحاله تعمل اسهال، بالعكس تعالج المعده تماما. عشان ما اطولش عليكم، وطبعا البصل والثوم اساسي في الوصفه. لو عندك ليمون حطي، نسيت احط الليمون صحيح، هحط بقى ايه شويه بسله كده بسم الله اهوت، عشان تبقى الوصفه كامله متكامله. هعمل كل ده ان شاء الله في الكبه، وندخل دايركت على طول ونشوف الدنيا فيها ايه. حبايب قلب سحوره زي ما انتم شايفين اهوت، بسم الله ما شاء الله، شايفين كميه الالوان، شايفين الجمال ما شاء الله. حطيت لهم 2 من البرشام كده، اللي هو بديل الصدف، ماشي اوكي، اللي هو قشر الجمبري على البيض على الملح على الكزبره الجافه. طبعا زي ما انتم شايفين البصل، الثوم، الليمون اللي انا كنت ناسياه، بقيه الخضار، البقدونس والشبت والكزبره و لا اله الا الله، والبطاطس والكوسه والفلفل سوري هتقع، الفلفل الالوان الحامي باكد الحامي، كل ده ما شاء الله، والبسله والقرنبيط وكل حاجه بسم الله ما شاء الله، وجبه صحيه متكامله غذائيه 100%. اخلط لهم بقى الحاجه، ونحط طبعا للفراخ البيضه ومنها عادي خالص خالص خالص، طالما تموا 30 يوم حط لهم الوصفات دي عادي، ما تقلقيش ان شاء الله.
حبايب قلب سحوره زي ما انتم شايفين اهوت، بسم الله ما شاء الله. الخلطه ممتازه ممتازه بفضل الله، والله هتجربوها وهتدعوا لي ان شاء الله. الفراخ البيضاء عمرها 30 يوم فيما طالع، يعني بعد 30 يوم عادي خالص. الفراخ البلدي الحمام اهوت، بسم الله ما شاء الله. كده خلاص بقى، ربنا يسعدكم ويوقف لكم ولاد الحلال على دعواتكم الجميله ليا، بجد والله ببقى سعيده جدا جدا جدا. ولما بسمع دعواتكم بقول اللهم امين، وانا قلبي مطمئن بالايمان. رب يسعدكم ويفرحكم دايما ويبارك لكم في كل حاجاتكم. بشكركم جدا بجد على دعواتكم الجميله، بحبكم في الله، ونتواصل ان شاء الله فيديوهات جديده وجميله زيكم، والسلام عليكم.